انت ايه بقالك كتير ما نزلتش مصر ولا ايه؟ 20 سنه. لا 20 سنه يا ده انت تلاقيك ما تعرفش حاجات خالص. ده اتحكى لي عنها كتير قوي. انت اللي اسمك المصري سيد العرب. نورت مصر. هو حضرتك سعودي يا فندم؟ انا مصري. حضرتك لبناني صح؟ انا مصري ام الدنيا. طب اشيلك انا؟ انا مصري. مصري؟ هات بقى الليله دي اهل مهلنا كده. انا مواطن مصري وعندي حقوق مصريه. انما انا اصلا امريكي. وايه اللي مدهولك بالشكل ده؟ انا مالك؟ هي امريكا علمتك الهبل والبجاحه. الحقني يا راجل. انا مصري. كلنا مصريين. مواطن امريكي ومحدش يقدر يمسك. الباسبور الامريكي بتاعي. هبي يجيب هوا حلو قوي.